بس شوف هذا الموقف، يعني الرجال أعمى خطية طالع موقف الثاني باع. الله يوفقه. شوف خطية طالع عيشته طبعا أعمى ما يشوف ويبيع مال جهال. خل نشتري منه ونفيده. خطية الله يساعده. شوف واكو ناس نايمة للظهاري تريد العيشة، اكو ناس نايمة للضحى. انطيني حجي انطيني اكو ناس نايمة للظهاري. خطية الله يساعده باع. انتبه عليه ما يشوف أعمى طالع ويتعثر بالشارع. الله يساعده ضد الضرير. بس انتبه، هيك ناس تحق الاحترام والإجلال. طالع على عيشته الرجال. انتبه ما يشوف. شوف لحظة. الله يوفقه. هذا رزق الحلال. وكل ناس نايمة للظهري وتقول لك ماك شغل. ايه انتبه هذي. انتبه عليه. وكو ناس قلت لك نايمة للظهاري مع الأسف يعني حيسوي لنا وحدة علوشة. شكرا. هلا هاي. لا هاي تمام هاي. شكرا. وفي ناس نايمة للظهاري طبعا. راح نحمل ورجال ضد الضرير طبعا يمشي ويتعثر. الله يوفقه الله يرزقه. شوف ما اعرف شلون يندل فروع. ما اعرف شلون يندل. الله يساعده. نعم. الطيب كله وتابعات الطيب. صحن حاتم ابوي وسيف الهلالي. الله ابوي الطيب كله وتابعات الطيب. صحن حاتم ابوي وسيف الهلالي. لا ابوي يربى وتعب وسنين تنطر حوز وكذب يقدر يوافي مثلي وامثالي. هنيال على ابوي وهاي بيها قصور مو هنيال مره الفين. هنيال على ابوي وهاي بيها قصور مو هنيال مره الفين. هنيالي من ابوي تعلمت بالشده شد حزام. ما ظل منتشل والسر بذيالي. واذا طاحت شمالي اليمنى عون تصير، واذا طاحت يمين انحرها بشمالي. وبعد تدري ايش كثر زينات ابوي وياي؟ اقصر من نقول هوايه سوالي. ابوي على الرديه يسوي بي انصاف. رباني على كيفه وقلب حطالي. ومثل قلب ام ابوي علي مدري يزود. لا طقني بحقيد لا عين بتشالي. واذا تنخالي يمه نطلع من البيت ابوي اكثر بعد بالبيت ينخالي. اذا تنخالي يمه نطلع من البيت ابوي اكثر بعد بالبيت ينخالي. امي تسمى ابوي الوالي راعي البيت ومعجنتها وجدرها بذمه الوالي. ما رد خالي ابوي ونمنا جوعانين يقشط من صفحته وما يرد خالي.